مرحبا لكل مشاهدين. اليوم معكم ناتالي، فيس فيتنس انستروكتور. فيس فيتنس تمارين للوجه. فيس فيتنس بيساعد لكل شيء، ما بس للعضلات الوجه، هذا اكيد مهم، للجسم، للتفكير، والكمان مين بده يرتاح من شهر بالليل في تمارين الكمان. شو التمارين؟ قصة هيدا أكيد كتير كبيرة. ممكن حدا معه وزن زيادة، ممكن حدا عنده بالنهار ستريس كتير كبير وبنام ما بيحس بالنوم، ساعتها بيطلع ساعات. ممكن حدا عنده ضغط عالي، هذا أكيد بيأثر. ممكن حدا عنده قريب مجرب مرشح. بس في قصة بالجسم، خصوص بالعضلات الجسم، كيف لازم ريحون كرمال ما يطلع صوت بالليل أو إذا نمتوا بالنهار. شحير. أول شيء كيف لازم ننام. المخدة لازم يكون مش عالي ومش واطي، أكيد المخدة لازم يكون، وإذا أنتم نايمين مرتاحين عليها، إذا نمتم على الظهر أو نمتم على الجنب. والأهم شيء أنا هلا حطيت إيدي على الرقبة من ورا، على العضلات الرقبة، على المسلز اللي ممكن يعملوا دايما تشنج بالنهار بدون حس. حي على كلمة ممكن بزعل الإنسان، حي على كلمة ممكن ينبسط الإنسان، بس من وراء ستريس ومن وراء الشغل، وعادة إذا بتشتغلوا أنتم بالأوفيس، عضلات الرقبة من وراء بتأثروا كتير. بالنورمال هني 12، إذا بيأثر ستريس والشغل والضغط بالنهار بيصيروا أثروا أكتر، تقريبا مرتين. ساعتها ما فيكم نجلس رقبة مزبوط. نحن ما بنحكي على الظهر، والظهر كمان أكيد بيأثر، بتصير هيك. شفت كتير هيك ناس كيف بيقعدوا ممكن بسوق سيارة أو بيقعدوا بيشتغلوا مشان صار في تشنج من تحت رقبة، وأكيد صار في تشنج وتأثر عضلات الرقبة، هن لازم يكون أطول. مساج، تمارين أكيد بيساعد، بس كمان تفكير لازم يكون دايما بالانس. تفكير، تفكروا على الجسم قبل كل شيء كرمال تكملوا نهار بوزيتيف وكرمال ننام مرتاحين. بنعمل هلا تمارين كتير هاين فيكم تعملون قبل ما تناموا. ممكن تقعدوا قدام مراية على الكرسي، أكيد بعد الشاور ليرتاح كل الجسم. فيكم تناموا على المخدة يكون مرتاحين أكتر، وتعملوا تمارين للعضلات كرمال ما يتشنخر بالليل. بنحط ايدينا على الرقبة من ورا، الخرزات بالنص، بس عضلات اللي بيمشوا حد الخرزة على اليمين، على الخرزات على اليمين والشمال. بنعمل مساج من تحت لفوق 10 مرات بالطريقة قوية. فيكن تشدن. أكيد إذا حدا عنده في وجع أو مشكلة بتحسن بالوجع، ساعتها ما تقووا كتير مساج، تعملوا مساج شوية على الخفيف. عشرة أو 15 مرات من فوق لتحت، من تحت لفوق. خلصنا. بنحط ايدينا على جنب وبننشد. شفتم كيف صارت رقبة من قدام شادت البشرة
شدين عضلات بنفس الوقت لورا. 1 2 3 4 5. هولد، شدن. 1 2 3 4 5. ريلاكس. نرجع نعمل مرة تانية. شدن. ريلاكس. بعد مرة لورا. ريلاكس. خاطر ايديكم قرابة من قدام على جنب ومن ورا. جربن هلا 5 مرات. فيكم تشربوا المي قبل، تبلع تعمل. إذا بتشربوا المي أحسن كمان تعملوا لجوا. هلا نرجع ننشد ونعمل مساج، نعمل بوش وننشد العضلات 5 مرات. كتير منيح. منحط ايد تحت الدقن، طبلة قدام، ومنجرب ناخد نفس 3 مرات. نفس غميق كتير. طبلة قدام، بنرجع. تالت مرة. كتير منيح. بنعمل هلا بإيدتين، قاسب الكبير تحت الدقن، بنحط ايدينا على جنب، طب شوي لقدام، نفس. بالهيدا التمارين انتبهوا، بس عم نعمل نفس بعد ضروري اعمل بالقوة طبلة قدام. هيك بنعمل تمارين للعضلات من جوا كرمال يعمل قوية هذا العضلات، مشان بالوقت نم إذا في ستريس وتشنج بالرقبة، بالعضلات الرقبة من ورا، العضلات اللي من جوا تحت الدقن بتصير كتير رخوين. ساعتها لازم نعمل تونس مظبوط لهذا العضلات كرمال ما يتشنخر بالليل. اوكي نرجع 5 مرات. نفس، ريلاكس، بالقوة تشدوا ايديكم. مرة تانية بالقوة. تالت مرة. بعد مرتين. آخر مرة. كتير منيح. إذا حدا بتعب 5 مرات فيكم تعملوا مرتين أو 3، وبعد تقريبا 2-3 يرجع لهيدا التمارين. مبين كيف وجهه متغير، مبين كيف بيمشي الدم مزبوط، وأكيد بساعد ليسحب المي بالعضلات الوجه، بالعضلات الرقبة. هيدا المي يعني أنا دايما عم بسميه ليمفاتيك دريناج تمارين، هو كتير مهم مشان في دم وفي ليمفا بالجسم. blood system and lymphatic system هن بيشتغلوا مع بعض حد بعض، بيعملوا بالانس. ساعة الدم بيمشي بيغذي العضلات اللي ببشرة كل شيء شو في بجسمنا. والليمفاتيك السيستم الليمفاتيك هذا المي إذا في تشنج تكالوز ساعتها تكمش، وهذا المي ما بيمشي مزبوط، ما بعمل سيركوليشن مثل الدم. ساعتها بتصير ديسبالانس، بيورم
الوجه، بيورم رقبة، بيورم الجسم، وبالليل ما بيرتاحوا. بنرجع بنعمل تمارين مثل ما قلت لكم، فيكم تناموا قبل ما عم خدي، او فيكم تعملون قدام مراية انتم قاعدين. بنعمل ستريتشنج هلا، بنحط ايد اسبل كبير تحت الدقن على جنب، ايد على الوجه، نعمل ستريتشنج. بالايد الثانية فيكم تشدهم بالدناية لتحت لتحت. وهلا بس بدكم تقليون راسكم على تاني ميل، بتقليون بالقوة مع النفس. كتير منيح. هيدا بتعملون بس مرة أو مرتين كل ميل. ستريتشنج. بس حسيتن خلص ستوب ما فيكم تعملوا ستريتشنج أكتر، ساعة النفس. هلا أنا عم بعطيكم تمارين للعضلات اللي من جوا اللي ما مبينين، كيف مبينين عضلات خدود، عضلات رقبة من قدام إذا أنا برمت راسي أو ضحكت، أوكي، أو بعمل تقلل خواجب. هذه العضلات اللي برا، بس من جوا اللي عضلات مهمة هن اللي عم بيشتغلوا أكتر، هن مثل كرسات بس من جوا. كمان لازم تعطيهم تمارين، وهذه التمارين موجودة عم بعطيكم أنا. هذا اللي أصعب تمارين، يعني ما مبين وين هذا العضل كيف هو بيمشي، بس اللي بعطيكم أنا from my experience والدراسة anatomy كل جسم. وعادة هلا بنحكي على الفيس فيتنس، عضلات الوجه ساعتها تعلموا بتستعملهم. بنحط اسبل كبير تحت الدقن. انتبهوا اذا حدا عندهم ضفير ساعتها لفوا بالشي كلينكس، اوكي، ومشان ما يجرح الجلد. مشان نحن هذه التمارين بتصير شوي سترونج. طب لقدام بالقوة، يعني ايد تقريبا بيمشي بالعكس، دقن ايد لفوق، راس لتحت، اوكي. بعد اوكي تاني ميل، واحد، اثنين، ثلاثة. إذا حسيتم في وجع بالرقبة ساعتها فيكم تحطوا إيد واحدة ورا، واحد، اثنين، ثلاثة. فيكم تعملوا بإيدتين بالقوة، داون داون داون. كتير منيح. ونعمل مساج ريلاكس من تحت الدقن. شو حسيت أنا هلا؟ حتى إذا بلقت أنا كتير مرتاحة، نفس هلا خصوص مشان كرمال النفس كمان، هيدا كتير مهم. عدل اللي بيجي على الجنب نعمل دريناج، بس حسيت كتير مرتاحة. وبنعمل بالآخر مساج للعضلات الوجه من قدام. فيكم تشتغلوا على سريع 20-30 مرة. أكيد ما تشدوا كتير كرمال ما يزيخ البشرة، ما يعمل تجاعيد. نحن بنشتغل للعضلات. واحد، اثنين، ثلاثة، واحد، اثنين، ثلاثة، وبعد مرة واحد، اثنين، ثلاثة. طب لقدام، عجنب عجنب، ريلاكس. حبيتوا التمرين؟
اشتركوا مع الأول NCV وبتشوفون كل مرة تمرين للوجه الجديد.